راضية. شحال clignotant؟ زيد ال phare. انا حسيت بلي l'auto هذه فيها ال louche. راني لقيت مخالفة، عندك phare قوي على phare. حضرت واش معناتها هذه؟ معناتها عندك phare حول. هذاك بلي في رمضان، premier jour تاع رمضان كاع ما كاش واحد ما يكونش حول، يعني باش نقول. راك تضحك؟ غادي نزوق لك procès على حساب الضحكة. ما تقلق ما والو، دوك واش نديروا حضرات، انا دوكا طوموبيل نديها عند كاش électricien وهو يشوف ال problème اللي عندي ويفهمني، هذا ما كان. سمعنا كذاب. حاشا، لا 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 لا، حاشا، انا قلت électricien ذوك ما كناش نمشيو في الليل، حبسني في النهار هو يشوف ال problème ويقول لي يعني. وعندك la preuve بلي مين راك تمشي في الليل ماكش تعمي الناس بال phare؟ تسمى حبيت تقول انا اللي كذاب هكذا؟ خويا كل احتراماتي ليك، انت كذاب. صح، هذاك رمضان راهو عليك وعليا، وانا رمضان كي نبدا نحسب رمضان انت ما تعرفنيش. انا دوكا قلقتني، انا على بالي واش راح ندير. واش راح دير؟ دوك تبع واش راح ندير. هاك الفاتحة الطوموبيل، قاردي يا خويا العزيز راهي عندك، c'est bon، انا ما زيدش نسوق، c'est bon يا خويا انني مسامحك، روح صاي. ما تسامحنيش لا قدر الله، راني نمشي قباله و les phares معورين كيما راك تقول لي، وين على بالي نحرق stop، وين على بالي نضرب واحد نطيرو، خلاص يا خويا ما نقدرش، كرهت السوق انا خويا، انا ما نزيدش السوق، c'est bon، ما حدش يزيد السوق. calmer روحك، calmer روحك. ما تهضرش معايا، c'est bon، gardez. يا هذا غير رمضان. حبسها الوقت اللي تحبك، هاي عندك، ما تجيش تحبسني كاع وكرهت. دخلت لي رمضان، دوك تشوف رمضان. من فضلك وثائق السيارة. العادات والتقاليد، العادات والتقاليد. الفرحة، الفرحة هذه. انا حاجة، انا باك انا ملي كنت صغير نديت شفايض ماما يما تشفى طاطا يما ولفت لي هكا في l'anniversaire ولا في كاش حفل لازم تغني. يا ماما يا شوفي، ضربينا بوحده يعني. صح، ambiance ambiance ambiance. هاي راح. جات الشتا وجات الرياح، هيليك وحدي، وجات الرياح، هيليك وحدي، عمري ما كنت هيليك وحدي، هيليك وحدي، جات الشتا وجات الرياح، هيليك وحدي، قوية، هيليك وحدي، هيليك وحدي، حبينا واللي وصيفة، هيليك وحدي. اهلا وليد، واهلا اهلا، مرحبا. عندي بزاف ما شفتكش، وين كنت؟ لازم تحاول تفهم يعني، ما فهمتش. جالي الضحك. اهلا اهلا اهلا، مرحبا بوليد، ومرحبا مرحبا. وين كنت؟ عندك بزاف ما شفت. مرحبا مرحبا مرحبا، يا مرحبا، حد لقاء قوية. سيبتنا وراي. رحت عند l'épicerie دوك تجي راح تشري. شنو يا يما؟ ضحكت ضحكت. عديتها. راح تشري عند l'épicerie دوك تجي. وشنو يا يما؟ l'épicerie، l'épicerie ديالي يا اخي، قلت لك. يا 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 هذا هاكي يقولك حاجة، اي حتقتلني. واش l'épicerie ديالي؟ نقول لك حاجة، طاطا طاطا tu es magnifique. طاح الميكرو، طاح الميكرو، جديد الميكرو سقمني. شوف زيد لي اذا حبيت déodorant هذاك برك. وين؟ هذا مليح تما في رمضان. هذا تاع رمضان. هذا لا، هذا تاع التراويح. كرهت في حياتي يا يما يا يما، قعدوا كيما راكم، ما تبوسوش ما تبوسوش ما تبوسوش ما واش كاين؟ يا لطيف. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. زلزلة. الله يضحك روحي. انا عندي الخبز الله يبارك، كل الانواع كامل هنا. انا شوف، je pense الطيارة هذيك لا لا حتحبط هنا شغل طيارة. لا ما يهمك، شوف طيارة نكره حياتي انا. نديرو un vote، نديرو un vote، c'est-à-dire اللي لا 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 هو يربح. يربح. Trois caméras. Attention, silence s'il vous plaît. Trois caméras. عباك بيا راح فيك خسارة اليوم باش فقت لك، dommage. إيه اللي تقرا معاه ياه، الله يبارك. تفضلوا تفضلوا تفضلوا، ça fait plaisir، ما شاء الله. ها ما دقيقة صمت الكوزة. روح روح وليدي، روح جبنا القضية نروح. شكا يفطر خوك. روح روح بدل حوايجك. اوه شحال شباب وليدك. Merci merci سليمه، هذاك بديت نحبك. صح شباب بزاف، mais فيه défaut واحد برك. Défaut واحد برك. شغل الشاب حسني بكري في la coupole. مرحبا بكم. تعيشي تعيشي. سهيلة، انا حاب نشوف. خلي سمير خلي بالجاية. لازم بكون عليه. سهيلة وين خويا؟ هذاك سهيلة. صحيح بالطبسي راسي. رايح باتشينا يما. باتشينا. خوك عطيلو. Chine-moi s'il te plaît. وشي ما نواش. الله يسلمك الله يسلمك. وبهذا اللقطات نقول لكم صحة فطوركم والى اللقاء. اللي فزت. جيبين الماء، جيبين خوك. Épileptique ولا طالع كاع تاعك عندي، غير دير statut ولا j'aime ولا تجي لي لا لا نعاود. ماكش حافظة. هيا pas réplique pas réplique. Bien sûr. بي pas professionnel. ليل كامل وانت راقد وتبسم. حاجة مليحة. لا لا. احكي لي واش نمت. قال لي حاجة مليحة. لا لا. ايه انا راقد وتبسم صح. هيا احكي لي واش نمت. تضحك. اكيد اكيد تمسخري. كمل منها سامي. شنو هذا بيبيش؟ شنو؟ حليت compte جديد؟ لا لا ماشي ما كيفاهمه والو، خليني نفهمك. كيفاه؟ لا لا بيش بيش. ماشي بيش بيش، شيب شيب. ايه شيب. لا تبغى. S'il te plaît عيط لها وقول لها monsieur directeur قال لي غير انت ما تحوش من خدمة. C'est papa ولا عاود. اسمعوا، باكوشا ميكوشا. باكوش باتوش. با دي دوش. ها كوزا كوز. فشلت شغل واحد ضربني بكسرانه. كيفاش؟ فشلت. واش راك عم دير؟ مبروك. كاينه حاجة. ايه كوز، واش كنت تقول؟ واش كنت تقول؟ واش كنت تقول؟ ثم كاع هكا. تهضر معاك. انا انتوما كاع هكا في la famille. الو oui عبد القادر شاو. Bien sûr كي تخدم كاين دراهم. تزيد تجيب لي معاك حميدو و groupe تاع rock. Y a pas de problème، جيب لي زرناجيه nouvelle génération بال synthé تاعهم. هيا bisous bisous، ciao، bye. عباك انا كي نشوف سومه كيما هادي واش يصرى لي؟ la crise. هادي جيت باش تعطيني دراهم، ما تعطينيش دراهم. L'enveloppe. تحب تشوفهم؟ اعطيني تشوفي la salade. La salade. اعطيني شوفي la salade. J'ai oublié le premier mot. ما على باليش. Y a pas، y a pas. ما على باليش. كاع راكو رايحين voyage منا وانا واحد ما يخمم فيا، يعني كل واحد حكم يماه او رايح معاه voyage. صح، شوف، انا عندي خطه خير منها، نجيبوا ال domaine. عاود قعد، عاود قعد، خليني نضحك. Bon courage. قاعدين قاعدين، عاود من عاد او جا هات. واش بك يا وليدي؟ انت لازم تجي معنا يا خويا، لازم تجي الحمام. شوفي ولا غير لازم تجي معنا الحمام، لازم نخلو bébé. شوفي. ويروح معانا، ما كاش، oui. تنوم ولا؟ يعني normal راك اليوم تضحك. عايشة شوية مالي، والله غير عيب، والله غير شوكاتني، والله ما تحشمي على عرضك يا المغرفة، لابسة شغل المغرفة بالك، والله ما تحشمي. يبان بالك يبان تريكو تاعك صورتي مع الشعر تاع ميسي شريط. حنا زمان في القصبة قليل ما عندوش 4 نساء، وحنا زمان في القصبة شلاغم يحرق ولازم يكوبي صامي. يا كوبي شلاغم بس محمد يحرق.